السلام عليكم خوتي الزلفلاون، معكم غيلاس. وفي لاشين تاعي راح نحكو على الغربة اون جينيرال. راك ايتيديون ولا راك حراق، راك كيما الحق لفرنسا، كاين عقبات مشاكل تلقاهم. احنا لو بوت تاعنا نلقاو حلول دي سوليسيون باش نافونسيو ونلحقو لي زوبجيكتيف ديالنا ان شاء الله. ورايحين نكونوا افون بطاقه ايجابيه. وإلا راك موتيفي، راك متحمس، راك مستعد باش تصدم وتلحق لي زوبجيكتيف ديالك، راك في القناه المناسبه. خوتي العزاز، عاونوني برك بابوني جيم وبارطاجيو و بسم الله. واليوم خوتي جيتكم بابليكاسيون توب، تقدر تدخل بها حتى 20 اورو في الساعه. سا كونسيستا كوا؟ تنستاليها في التليفون تاعك، يدخلوا لك دي ميسيون وديرهم في لي ماغازان دون لي زالونتور وين راك ساكن، وين راك داير لوكاليزاسيون في التليفون تاعك. واش هما لي ديميسيون هذا خاوا؟ سي دي ميسيون فريمون كورت، سي دي ميسيون تاع 10 دقائق 8 دقائق، و اون موين يخلصوا اونتر 4 5 اورو لا ميسيون. لا ميسيون هذه تاع 10 دقائق باغ اكزومبل، كاين دي فوا 2 اورو 2 اورو 50 لا ميسيون. واش تخدم نتايا؟ تروح لي ماغازا هذوما، اي سوا يقولوا لك دير فوتو باغ اكزومبل البرودوي، ولا تريبوند على لي كيستيون. هي توجور في لابليكاسيون تاع التليفون تاعك، وكما قلت لك يخلصوك اونطر 2.5 اورو حتى 5 اورو ل 10 دقائق ابوبخي. وعلاش مليحه لابليكاسيون هذا الخوا؟ ما يدومونديوش تيتر دو سيجور، ما يدومونديوش ستاتيو اوتو انتربرونور، ما يدومونديوش باسبور ني فيزا، ليه ديك ليه يجيبك. هاد لابليكاسيون يقدر يستخدمها اي واحد ومهما كانش لا سيتوياسيون ديالو. لي زيتيديون، لي سالاريي، حراق، ما على باليش، ليسونسيال يكون عنده تليفون او كونيكسيون. وهاد لابليكاسيون الخاوه ما رايحش نقول لكم باللي تقدروا تعيشوا به، يتسمى ما كاش خدمه فيها طول طون في لا سيمين، تو لي جور. فيها خدمه، فيها دي ميسيون مليحه. الواحد باغ كيكون ايتيديون يخدم بها، مليح واحد ثاني يكون خدام ويزيد باغ اكزومبل يخدم في العشيه ولا في الويكاند. واحد باغ اكزومبل حراق مازال ما يخدم والو، مليح يديباني بها. يقدر ما على باليش دي فوا لو كان تكون خدمه يقدر يدخل حتى 50 60 70 بار جور. تبعوني نفهمكم كيفاش تنستاليو لابليكاسيون هذو ونولو معاك. فوالا ليكيب، اسم لابليكاسيون هو بي ماي اي. تروح لجوجل تكتب بي ماي اي بوين كوم سلاش افر، تخرج لك لاباج هذه. غانيي دو لارجون sur votre temps libre. Rejoignez les plus de 3 millions de personnes qui ont déjà téléchargé l'application. هذا الخوا سي ان بون سيني. بلوس دو 3 مليون راهم يستخدموا لابليكاسيون هذه، تسمى الي فيابل. هنا يفهموكم بريفمون كيفاش تمشي لابليكاسيون. برومييرمون شوازيسي فوتر ميسيون. كي تكون عندك لابليكاسيون في التليفون اي بروبوزيو لك دي ميسيون، سا ديبون، تقدر تلحق حتى 10 15 ميسيون او ميم طون، وانت تشوف لي ميسيون تاعك و تخير وحده اللي عجباتك وتدير جو ريزيرف لا ميسيون. سي تو. ومن بعد رونديفو او ماغازان. Trajet optimal pour se rendre au magasin est affiché dans l'application données de Google. يتسمى l'application تاعك تقيدك ديريكتومون المابس باش تروح للماغازان تاعك. نتايا تروح للماغازان، ومن بعد كيفاش ترياليزي فوتر ميسيون، كيفاش ترياليزيو فوتر ميسيون. قالوا لك هنايا tout se fait sur l'application. Il vous suffit de suivre les instructions pas à pas. Il vous sera demandé de répondre à quelques questions et de prendre des photos des rayons. À la fin du questionnaire, il vous suffit de cliquer sur terminer la mission afin de nous envoyer votre rapport. سهل ماهل. نتايا كي تدخل الماغازان هذاك، تليفون في يدك، تشوف لابليكاسيون، تتبع لي زانستركسيون، تتبع المطالب تاعهم. يقدر يقول لك اسيدي فوطيلي برودوي هذايا، يقدر يقول لك اسيدي سكاني الكود بار دو تال برودوي، يقدر يبوزي لك كيلكو كيستيون زعما شحال بقى من البرودوي هذايا في الرايون، اسكو البرودوي هذايا كمل. تسمى سي دي كيستيون فريمون سامبل، ما تقولش حاجه واعره ولا حاجه غريبه. سي دي كيستيون سامبل. و كاتريامون فوز ات باي، يخلصوكم.
والابليكاسيون هذه تمشي في اندرويد وتمشي مع الايفون. وانت طابط هنايا دير ديريكتومون تيليشارجي، ولا تروح الاب ستور ولا بلاي ستور تحوس على بي ماي اي تخرج لك دير تيليشارجي. هذه هي بي ماي اي غاني دو لارجون. فوالا انت تروح للاكوي ومن بعد تخدم تكليكي على كري ان كونت، تخرج لك لاباج هذه سواء بجوجل تفتحو بجوجل سواء فيسبوك ولا بالايميل. فوالا انا عندي ديجا ان كونت يتسمى، ندير هنايا برك ان ايميل هكذا برك ونوتر مود باس باش نوري لكم برك كيفاش تحلو لابليكاسيون. ندير ان ايميل كري ان مود باس لازم ديرو فيه ماجيسكول مينيسكول و دي شيفر يتسمى هكذايا، تعاود كونفيرميه. فوالا كري ان كونت، برينو لو نون لو بيي لو برينو. انا ثاني قلت لكم ندير برك ندير اسمي لي بيي الخوا، مام اللي راهم في الاسبانيا راهم في الطليان راهم في الالمان تقدر تخدمو برتغالي تو. انا ندير لا فرانس دات دو نيسونس، ندير برك هنايا نتوما ديروا لو نون تاعكم لو برينون تاعكم لا دات دو نيسونس تاعكم ديروا كلش تاعكم ها تبلونيش ها. ابري انا الخوا كاين ان كود دانفيتاسيون هنايا فاكولتاتيف على كل حال، تقدروا ديروه تقدروا ما ديروش. انايا نعطيكم الكود بيرسونيل تاعي تقدروا ديروه هنايا نتوما تربحوا ان اورو وانايا نربح ان اورو. وانتوما ثاني كي زعما توريه توري لابليكاسيون هذه لصاحبك تعطيلو ان كود باريناج تلقاه في لابليكاسيون تاعك باش هو يربح ان اورو وانت تربح ان اورو. ما تعطيلوش الكود تاعي، كي تعطي الكود تاعي انا اللي نربح ان اورو انت ما تربحش، تعطي الكود تاعك. فوالا كليكي على كري ان كونت يلحق لك الايميل لا بواط تاعك باش تكونفيرمي والسلام عليكم. وهنا سي بون عندك الكونت تاعك. وتحت كاين اكوي ميسيون باريناج، هنايا ميسيون وين تلقى لي ميسيون تاعك. انا اون سو مومون انا مالوريزمون ما كاش ميسيون كي راني ندير لكم لا فيديو هذا قال لكم سي ان بو كالم اون سو مومون. انا تحت باريناج هنا وين تلقى لو كود تاعك باش تعطيلو لصاحبك الا حبيت تربح ان اورو يربح ان اورو. تايا تروح لاكوي تروح البروفيل تاعك موديفي البروفيل تهبط تروح باش ميثود دو بايمون سوا باي بال اللي عندك باي كونت باي بال ولا ايبان. لازم يكون عندكم ان كونت كورون الحباب. تكليك على الايبان هنايا تعمر الايبان تاعك ودير الفوتو تاع باسبور تاعك ولا التيتر تاعك واش عندك. لا ما عندكش دير باسبور دير فاليدي السلام عليكم هاك عندك ان كونت بي ماي اي. فوالا كيما شفتوا ابليكاسيون فريمون سامبل باش تنستاليها وباش تبدا تخدم بها. كيما على بالكم كاين بزاف دي زابليكاسيون سور انترنت يقولوا لكم تقدر تربحوا دراهم بهم، بصح اون رياليتي كاين قلال منهم وين فريمون يخلصوك وتخدم كيما هذه. على هذه انا نقول لكم مليحه ديجا كي تدخل في لافي تاع جوجل تلقى 4,3 سور 5 ايطوال، تسمى حاجه مليحه بالبزاف. كاين بلوس دو 2 مليون تيليشارجمون، تسمى كاين ناس بزاف تستخدمها وراهي تخدم مع لي غروند مارك كيما كوكا كولا نيسلي اينكن. و دايور كي انت يدومونديو لك باغ اكزومبل تاخذ دي برودوي اون فوتو ولا تريبوند على دي كيستيون، لابليكاسيون هذه واش دير تبعثهم لي غروند مارك هذه كيما كوكا كولا ونيسلي، وهما يشوفوا زعما ناقص في لي برودوي واش على واش كاين لا دوموند بزاف. هكذا تمشي لابليكاسيون تسمى حاجه ما فيهاش شك. جيسبر عجباتكم لابليكاسيون هذا الخوا. الا حبيتوا المزيد من لي زابليكاسيون هذو والحوايج هذو باش تربحوا دراهم خلوا دي كومونتير عاونوني بجيم بارطاجي ونقول لكم على بروشين فيديو. سلام.